صباح الخير. اليوم طالعين لصيد الايل. شاشتي السلفالس. بالسويدي الالي، بالعربي الايل. اليوم رايحين اتجاه يعني هي الغابة اللي راح نصيد بيها، اتجاه القاع اللي راح نصيد بيها او الغابة اللي راح نصيد بيها الايل او الالي. احنا هسه بالطريق شوية، هسه الساعة 6 وشوية، الدنيا ظلمة، لازم هناك الساعة 7 هناك بالمكان، كل واحد بالمكان. زين يابا، فهسه احنا بالطريق الى هناك، الى هناك. هاي السويد وهاي شالها. يلا بس اليوم والله درجة الحرارة يا ساتر 4 زائد، يعني 4 باردة. بس يا ربي اوصل، يا ربي اوصل من وقت. يلا هاي الاوبرا من الصبح. يلا هسه نوصل ان شاء الله، بس بعد مسافة نص ساعة حوالي. يلا يلا هسه نشوف هناك. ها vi ses سويدي، vi ses. الى اللقاء. يلا hej då، يعني مع السلامة. يلا vi ses، الى اللقاء. وصلت الباص، هذا انا وصلت الباص، ما اقدر احكي حيل، صوت عالي ما يصير. وصلت. هذا يا الله، هذا وصلت، ننتظر. Vi kan vända på älgen så kan vi backa in traktorn. Vi behöver ju inte upp här med traktorn. Eller?